السوشي المنزلي يكفي 4 أشخاص. المقادير: 400 غرام أو كوبي أرز ياباني منقوع ومغسول ومصفى جيدا، نصف لتر أو كوبي ماء، 100 مليلتر خل الأرز، 3 ملاعق طعام سكر، وربع ملعقة صغيرة ملح. طريقة التحضير: نضع الماء والأرز في طنجرة ونتركه على النار حتى يغلي، ثم نغطي الطنجرة ونتركه يغلي على نار هادئة لمدة 25 دقيقة. في هذه الأثناء نسخن في طنجرة أخرى الخل والسكر والملح ونحرك على نار هادئة حتى يغلي، ثم نتركه جانبا ليبرد. ننقل الأرز إلى وعاء مع الحرص على عدم أخذ الطبقة السفلية منه ونتركه جانبا ليبرد. نخلط الأرز مع مزيج الخل ثم نغطيه بقطعة قماش رطبة ونتركه جانبا لمدة 10 دقائق مع التحريك من حين لآخر.